مرحبا صغايا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا مبسوطين، ان شاء الله تكونوا حركات، ان شاء الله تكونوا مبسوطين هيك. اصدقائي امبارح ما كنتوا تعرفوا مين معكم. اصدقائي انا اسمي قصي وابو عيون، والله ابو عيون. ايوه. اصدقائي انا اسمي قصي مارديني، معكم قصي مارديني هلا على اليوتيوب على صفحتي الاساسية اللي هي اسمها نابولي ابو عيون. ليش عم بحكي لكم اسمي على اليوتيوب؟ لانه انا الصراحة بشتغل على الانستغرام، بنزل فيديوهات على الانستغرام، فمشان هيك انا ما بنزل على اليوتيوب، كنت بس على الانستغرام. فطلعت على اليوتيوب لانه في كتير عالم عم تنشر فيديوهاتي وبتحكي باسمي انه انا هو قصي، هو قصي، انا حركات، يعني فهمت علي؟ يعني عم يحكوا على اسمي على اليوتيوب انه هي قناته الرسمية. فكتير عالم عندها عدد متابعين اكثر مني على اسمي. يعني كيف؟ يعني مثلا هذا عم يعمل قناة بينزل فيديوهاتي وبيحكي انه هو قصي وعنده متابعين صار اكثر مني على اليوتيوب، لانه انا كنت نزل على الانستغرام ما كنت نزل على اليوتيوب. من جديد عم نزل من جديد عم نزل على اليوتيوب. فبتمنى اذا كنت جديد عم تشوف هذا الفيديو تشترك بقناتي على اليوتيوب، هي قناتي الرسمية نابولي ابو عيون. ولا تنسوا تضغطوا like على الفيديو. وبالنسبة لليوم طلعت حتى غنيكم اغنية تركيه، لانه امبارح على الانستغرام حكيت انه بدي اطلع وغني اغنية نزلها على الانستغرام، فحبيت اطلع وغنيكم اياها على اليوتيوب. دخيل ربكم. خلينا نبلش، خلينا نغني، والله خلينا نغني. ايه اصدقائي بتمنى تكون عجبتكم الاغنية، بتمنى تكون عجبتكم، بتمنى تكون عجبتكم. ايه اصدقائي اغنية بسيطة وكتير وقت قليل كان بعرف، بس كتير بحبها وبحب غنيها وطلبتوها مني كتير، فحبيت نزلها على صفحتي على اليوتيوب. إيه هون نكون خلصنا فيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تضغطوا like، اهم شيء ال like. إيه وتعملوا اشتراك قناتي نابولي بعيون. إيه وعطوني رايكم comment تحت، دخيل ربكم، ان كان سلبي ان كان ايجابي رح اشوف الكل. اعطوني رايكم comment، دخيل ربكم. وهيا نهينا الفيديو، سلام.